عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 1070، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية والمبدأ الخامس، وهندخل بقى في معركة بدر. احنا ما بنحبش كلمة، أنا كنت بقول غزوة بدر زمان، وبعدين كلمة يعني غزوة ديت معناها فيها نوع من أنواع الاعتداء. لكن احنا أحسن حاجة نقول معركة بدر، وهكذا معركة أحد، معركة الأحزاب إلى آخره. في معركة بدر احنا يعني نتحدث في حلقتين. هذه الحلقة الأولى ايه هو السبب في معركة بدر. القس واجرت لما كان عامل مع ديدات مناظرة مشهورة قوي، هو غلب ديدات في حاجة واحدة، قالوا ان النبي بتاعكم راجل قاطع طريق ويروح واستولى على قافلة وبتاع وما اعرفش ايه. وديدات بقى الله يرحمه ما عرفش يرد عليه، لأن هي كتب السيرة بتتوقف عن هذا، لأن السيرة كتبت أول ما كتبها ابن إسحاق المتوفى من 52، وكتبها من دماغه، وكتبها ورسم فيها شخصية النبي محمد عليه السلام بنفس صفات أبو جعفر المنصور الخليفة العباسي السفاك الغدار ناقض العهد. هي ايه الموضوع بين معركة بدر؟ احنا طبعا بنتذكر انهم اخرجوا المؤمنين من ديارهم واموالهم. قريش في الوقت ده تقوم برحلة الشتاء والصيف والإلاف نوعين. يعني ربنا سبحانه وتعالى ذكر الإلاف في قريش الإلافهم رحلة الشتاء والصيف. الإلاف نوعين، إلاف داخل قريش وإلاف خارج قريش. الإلاف اللي خارج قريش اللي هو عهود عقدتها قريش مع القبائل العربية من بين مكة وبين سوريا اللي كانت تحت سيطرة الدولة البيزنطية، وبين القبائل العربية من مكة إلى عدن أو إلى اليمن. وبتستغل هذا الإلاف ده فأن القبائل دي اللي هي بتقتل في بعضها، لكن لا تتعرض على الإطلاق لقوافل قريش اللي هي مليانة بضائع. ليه؟ لأن هم قالوا هاتوا الأصنام بتاعتكم حطوهم في الكعبة عندنا، ويبقوا يعني خدوا الأصنام والآلهة بتاعتهم هاستج أو رهائن، وحطوهم في الكعبة واستغلوا البيت الحرام في هذا. فده الإلاف الخارجي. الإلاف الداخلي إن هم طبعا إن أنت عايز تروح تشتري بضاعة من اليمن، جاء إلى اليمن من الهند وما يعرف الآن من إندونيسيا والصين عن طريق البحر، لازم يكون معاك فلوس. وبين بتاخدها وتنقلها وتوديها فين؟ توديها بقى في شمال سوريا في الدولة البيزنطية وبتبيعها، وبعدين تشتري البضائع اللي جاية من أوروبا وتنقلها وتوديها إلى اليمن تبيعها للجماعة اللي هم بتوع الهند والصين. فتجارة عالمية، وبدأت بقى قريش وبتستخدم بقى الجمال في هذه التجارة. بالتالي هنا الإلاف الداخلي إن هو إحنا لازم نعمل رأس المال دول. إحنا يا إخوانا إحنا عايزين في الرحلة ديت عايزين 100,000 دينار. فال100,000 دينار مثلا يتقسموا على 100,000 سهم، كل واحد يشتري اللي يقدر عليه، فيتكون من هذا المال أو رأس مال بتاع الرحلة دي. لما حدث وأخرجوا المؤمنين من ديارهم وأموالهم، كلمة أموالهم مذكورة، بمعنى كده إن الأموال بتاعت المؤمنين اللي هم يعني خرجوا فرارا بدينهم سابوها موجودة فين؟ في يستغلوها المشركون في رأس المال بتاعهم. يعني إذن بقى الجماعة بتوع قريش خدوا بيوت المؤمنين وخدوا أموالهم اللي كانوا بيحطوها في رأس مال القوافل وتجاروا بهذا وذاك. وبعدين مش كده وبس، ده ابتدوا يبعتوا يعني حملات عسكرية تضرب في المؤمنين، والمؤمنين مش كانوا مأمورون بكف اليد. بعد ما المؤمنين استعدوا وجاء لهم الإذن بالقتال، كان أول حاجة يفكروا فيها إن هم ياخدوا فلوسهم اللي موجودة في القوافل اللي بتمر. القوافل بتمر جنب المدينة،
فأحسن حاجة القوافل دي شايلة معها فلوس المؤمنين، إذا من حقهم أن يستولوا عليها وأن يأخذوا ما أخذ منهم ظلما. وهو ده السبب الحقيقي اللي خلى يعني تسبب في معركة بدر، إن النبي بعت جيش صغير عشان خاطر يقابل القافلة اللي جاية وياخدها، لأن هي حقه وحق الناس، بل جزء من حقه، لأن ديت يعني مجرد قافلة. فتسبب عن هذا ما يعرف بمعركة بدر. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم الهزات القرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.